بها ليديا. ما فنديرو في اليوتيوب اليوم درتو هنا، donc désolée، تبعوا معايا بالعقل برك، سيسوني كما يقولوا. Alors كيما قلت لكم، كنت راح ندير حاجة اخرى ومن بعد j'ai décidé ندير البوراك. البوراك bon انا شريت هادو الوراق اللي نعتهم لكم قبيلة، شريتهم و انا ننصحكم تشريوهم. هادو ما يشربوش الزيت كيما نتاعنا اللي نطيبوهم في الدار، exactement كيفهم هما، وراق تاع شناوه بصح ملاح vraiment، خير من الاخرين هادوك اللي يجيو مدورين ونعرفوهم، je sais pas les marques تاعهم ما نعرفهمش. المهم سلام لاميا، ça va؟ Merci beaucoup لاميا، تعيشي يما، c'est un plaisir. Donc هادوما je vous conseille تشريوهم، ils sont très très intéressants هادوما. الاخرين المدورين هادوك يشربوا الزيت ياسر. Alors انا واش بديت دركا؟ بديت ندير في اللحم، ها هو قاعدة نقلي فيه، نطيب فيه. واش حطيت فيه؟ حطيت فيه شوية نتاع معدنوس وشوية نتاع بصل، نقليه بشوية خلاص نتاع زيت، à peu près مغرف كيما هكا. حطيت عليه الفلفل الاكحل، الملح ما حطيتش هنا، ما حطيتش. عبالكم بلي نطيب بلا ملح généralement، ساعات وانا نحط الملح. Voilà، donc الملح ما حطيتش كما قلت لكم. واش راح نزيد نحط فيه؟ عندي هنا المعدنوس، كما تعرفوا البوراك تاعنا تاع عنابه. ليديا روحي شوفي لي هنا les commentaires s'il te plaît. Alors عندي المعدنوس هنا، عندي هريسه حارة. شوفوا هذه شريتها وندمتها، البنه بنينه بصح مالحة insupportable، الملوحه تاعها مالحة ياسر. Donc كان شريتو الهريسه، à moins que تحبوا الملح، لا تحبوا الملح ربي يسهل عليكم. Donc البطاطا درك نحطها تتشرشم. عندي بصله هنا، عندي شوية نتاع زيتون، ماناش كل اللي نحبوا الزيتون، انا personnellement j'aime pas trop ال fromage والزيتون في البوراك، j'aime pas trop لهنا. وعندي le fromage portion هذا. Voilà، درك واش راح نبدا؟ اول حاجة رايحة نبدا هنا بعد ما تقلى لي اللحم، نحط شوية ماء في الكاسرونه. بسم الله. Les commentaires. Non، ما خرجوليش les commentaires. Faut que tu appuies sur l'écran un peu. Ah oui. Alors حطيت شوية ماء في الكاسرونه. الا ما تشوفونيش vraiment désolée. Voilà، j'espère تشوفوا مليح درك parce que la position elle est شوية difficile. Donc نقص البطاطا تاعي اللي بديت نخربط انا دركا. Alors نقصها صغيرة كيما هكا باش طيب لي في ساعة. البوراك العنابي راهو مشهور عندنا و c'est-à-dire il est spécial تاعنا تاع عنابه. لهنا راح ندير زوز كعبات بطاطا، زوز كعبات بطاطا نحطهم. Alors l'espoir de ma vie، سلام ميس، j'espère que tu vas bien، merci beaucoup. بصح اللي تعيط لي ميس، لكن كان تقرا عندي تقول لي شكون s'il vous plaît. J'aurais dû نحطه لكم الصباح، نانونسيها لكم الصباح تاع le live، mais انا غير كيما قلت لكم vraiment كنت hésitante. Alors بعد ما قصيت البطاطا نحطها تتشرشم. رايحة البصله هذه راح نزيدو نقصها رقيقه كيف كيف، تحبوا تقصوا تحبوا ترابيو كيما حبيتو نتوما. Je préfère نخدم بسكينة صغيرة. كوزينه شوية مخلطه، désolée، مهما نفرزوها تقعد ديما تتخلط. Voilà نقصهم في تاع البوراك، je préfère نقصو، يعني ما نحبش نرابيه البصل، je préfère نقصو. عندنا واحد احنا في وين نسكن انا في بن مهيدي، كاين واحد اسمه كركوب، عنده واحد البوراك، راني قاعدة نديرو فيه شوية publicité. Alors عنده واحد البوراك vraiment روعه، ملي نروحو لازم ناكلو منه، لازم. بكري خويا كان يشقى من عنابه باش يشري من عنده البوراك، خاطر ذاقو مرة ومن تم عاد يحب يشريه، يحب ياكلو. Voilà. Regarde tes commentaires. Bon, سعيدة شراكي حنونة مرحبا بك merci beaucoup سعيدة. والله ال live تاعك جا في وقته رانا مقلقين شوية والله ما تكونوش مقلقين كيما احنا. على خديجة هلا السلام عليكم أستاذة تعيشي وعليكم السلام. والله كنت تشوفينا احنا واش مقلقين vraiment peut-être نتوما شويه في البلاد je sais pas الا كان راكي في البلاد. المهم هنا احنا رانا surtout personnellement قاعده نشوف في شويه حقره في ال confinement تاع المره هاديه. واحد عنده le droit يخرج الاخر ما عندوش le droit. والله vraiment واللي يخرج لازم يعمر هذيك ال formulaire. Vraiment ربي يكون في عونه وربي ينحي علينا الضر هذا ان شاء الله ان شاء الله يا ربي. Donc بقاش بوراك عنابي bravo merci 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 لميا j'espère راكي bien يما. اني شافيه نهار اللي تلاقينا في البلاد la dernière fois في la rue Gambetta. Je sais pas, je suis sûre, non مش je sais pas, je suis sûre مازلتي متفكره كي تلاقينا. Voilà نحط نديرو هاك باش شويه يدبال ما نحبوش كيما هكا vraiment يابس. Donc alors نحلو كيما هكا يدبال لي شويه. و comme قلت لكم ما نحبوش المرابي تاع البوراك je préfère نقصو ونديرو ب la manière هادي. ما نكذبش عليكم راني très très mal à l'aise vraiment très mal à l'aise. Hop نقص في الغاز. Voilà نانيتا تاتا نورا الله يبارك يعيشك يعيش. سلمي لي على ماماك سلمي لي عليها سوا سوا سوا. لا ان شاء الله تكونوا كل بلا لاباس ان شاء الله. Donc كي قاعده تشوفي فيا انا هلا. Oui bien sûr يا العشره الطيبه. عشره الطيبه صح والله ما ننسى الايامات. شوفي j'ai eu des problèmes في الخدمه اني نهضر مع لاميا دركا. Alors j'ai eu des problèmes في الخدمه des problèmes vraiment اللي راح نديبريمي منهم واللي داروهم اللي تسبوا فيهم نقول لهم ربي يهديكم برك ما ندعيش عليهم نقول لهم ربي يهديكم. بصح j'ai pas regretté كي بدلت ال collège اللي كنت نخدم فيه vraiment j'ai pas regretté. خلاص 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 تعرفت على ناس vraiment ومن بينهم لاميا هادي لاميا بوكاشابيه من بينهم هي ناس vraiment ما ندمتش عليهم خلاص خلاص خلاص. وحتى اللي نعرفهم تاني اللي خدمت معاهم avant et tout نحييهم ونقول لهم يعطيكم الصحه. Voilà هذا البصل تاعي. البطاطا قاعده تتشرشم هنا نحطها de côté ونقص المعدنوس. C'est pas grave نجبد من هنا. J'aurais dû نوجد كلش وجاني express vraiment هذا ال live. De toute façon اني ما خبرتكمش à l'avance انا mais اني درك نحطو في اليوتيوب نكمل برك ونحطو في اليوتيوب directement. Alors المعدنوس نقصوها صغيره كيما قاعدين تشوفوا فيها هنا. كان يجاني تاني un commentaire الصباح قريتو الصباح انا من الناس اللي نوضو بكري. Alors قريتو جويه je sais pas جويه 6 ولا تاع وحده طيبت peut-être ما يحبوش نقول اساميهم. طيبت الخبز كوشه la recette اللي درتها هذاك النهار وراجلها واش قال لها؟ قال لها je lui fais un coucou d'abord هي مش راجلها. Donc راجلها قال لها جا كيما الخبز نتاع بحره في عنابه. Alors بحرة الحانوت نتاعها، الكوشة تاعها في la rue Gambetta في عنابه، ومشهور الخبز تاعها. قال لي الخبز هذا كيما جا كيما نتاع بحره. راح نقول لكم حاجه، شوفوا، انا كي طيبت مرة الخبز، وعلى حتى لقيت على l'astuce هذه نتاع الزيت à la fin، ولا حتى لقيتها. مرة درت الخبز كوشة ونسيت ما حطيتش فيه الزيت، نسيت complètement. Alors واش عملت؟ بعد ما عجنته تفكرت. Donc comme خبز كوشة لازم يجي مبسس، حطيت فيه الزيت على الاخر خلاص. بعد ما عجنته كلش حطيت فيه الزيت. كي جيت نحط فيه الزيت وانا déjà قاعدة نعجن فيه، بان لي la texture نتاع la pâte ماهيش كيما كي نبسو وهو سميد شايح. J'espère تفهموا فيا. La texture جات spongieuse في يدي déjà مليحه. Alors واش درت انا؟ عدت les pâtes en général نبسسهم في الاول ومن بعد، merci beaucoup ماما تعيشي، نبسسهم في الاول ومن بعد نحط الزيت، c'est-à-dire مثلا عندي كاس تاع زيت نحطه في هذيك la recette. واش نعمل؟ نقسم النص الاول نحطه كي نعود نبل فيه، والنص الثاني نحطو بعد ما تتلم العجينه، بعد ما نعجن وكلش. كي نقرب نحبس من العجنه نكمل واش بقالي من هذاك الزيت. Alors الخبز كوشة حطيت في الاول الزبدة دايبه juste pour avoir un très bon goût في la pâte نتاعي، باش الخبز كوشة تاعي يجيني بنين. الطرف الاخر تاع الزبده، تاع الزيت plutôt، حطيته في الاخر اللي قعد لي في الاخر، حطيته بعد ما تعجنت وجا vraiment هايل هايل هايل. وتحبوا الخبز كوشة تاعكم يجي مليح، surtout كي تعودوا مدايرين عندكم عرضه ولا في رمضان ولا، الخبز كوشة حطوا فيه قطيره نتاع زهر، ما تكتروش، شوية خلاص، mais vraiment شوية نتاع زهر، يجيكم parfumé، يجيكم بنين هايل خلاص. Voilà. Alors ليديا جيبي لي le chargeur، هو راح تحلي la charge. Donc هذه une astuce، قال لك كيما يقولوا بالاخطاء نتاعنا نتعلموا حوايج. احنا غلط غلطه و j'ai découvert بلي الزيت كي يتحط à la fin تجي العجينة تجي مليحه. لهنا العجينة تاعنا تجي vraiment مليحه. Donc ننصحكم انا كي تعملوا حاجة، surtout الخبز كوشة، surtout الخبز كوشة حطوا له ديما شوية نتاع زيت à la fin وعاودوا عجنوه به، يجيكم هايل، يجيكم très très bon. Il est pas branché déjà là-bas؟ Où ça؟ Derrière le robot. دقيقة في ساعة. Non, il est pas. Si, si. شفتوا واحد. في ساعة برك. راني جايتكم. Voilà. Ça te dérange pas؟ Non, ça ne me dérange pas du tout. Voilà. راني مشعشت، راني خليها هكا برك. Des petites erreurs qu'on finit par inventer d'excellentes recettes. Exactement. Exactement. نفكركم، ما باليش تعرفوها على la tarte tatin، la tarte tatin اللي يعرفوها. Alors c'est une tarte اللي فيها تجيب les fruits بالتفاح بالانزاس ولا. Alors il y avait, je sais pas مرا ولا، bon, l'histoire exacte ما نعرفهاش، je pense que c'est une femme. Alors باش تعمل الكاطو تاعها au lieu تحط la pâte وفوق منها هذاك الفاكهة اللي راح طيب بها، غلطت، حطت le fruit الاول ومن بعد واش راح تعمل؟ حطت فوق منه العجينه. Oui, le train qui passe وعدها درك. Alors حطت العجينة من فوق وهنا inventé une recette. Elle a inventé une recette اللي ولا اسمها la tarte tatin، اللي هي تحطوا le fruit من تحت ومن فوق العجينة نتاعكم. Voilà. Alors في ساعة نعدل الماطري. Alors le live المرة الجاية راح يكون خير من هكا، c'est la première fois نديرو هنا، donc vous m'excuserez. Alors البطاطا قلت لكم مازال قاعدة طيب. رايحة واش نعمل درك؟ نقشر الزيتون هذا، نقشر الزيتون. Bon، واش رايحه ندير؟ Voilà. كاين اللي يحط الزيتون الاخضر، كاين اللي يحط الزيتون هذا الكحل، كيما تحبوا نتوما. المهم البوراك العنابي لازم فيه الزيتون، الزيتون، ال fromage. و des fois يعملوه انا راح نديرو ب la viande hachée، كاين يعملوه ب les fruits de mer، بال crevettes، بالدجاج، ça dépend، كل واحد كيفاش يعملوا البوراك العنابي. المهم la recette de base هي toujours la même، شويه نتاع بطاطا من تحت تفرشوا بها الوراق نتاعكم، ومن بعد تكملوا الحشوه الباقيه. الهريسه انا تخدعت فيها هديه، bon بنينه mais مش بنينه، باش ما نديرش mauvaise publicité لماليها، بصح مالحه ياسر. Alors اسمع، واش قالت لي؟ راني جوت، وقتاش طيبي البوراك؟ استناي، صبري شويه، ما كراش à ce point. سلاميس منوره ال live. مينو مينو، ربي يعيشك مينو مينو، الاسامي اللي عطيناهم له. اهلا سليا حماده، vive بوراك عنابي. Exactement, البوراك عنابي il est exceptionnel hein. Il est vraiment exceptionnel. رحنا الصيف اللي فات، هبطنا في تونس parce que بتنا تما وعقبنا نهارين تما. Bon، رحنا لواحد ال restaurant ناكلو في البوراك، كومونديت انا البوراك ولا نسيت واش كوموندات، نسيت complètement. المهم جاب لي بوراك، واش فيه؟ فيها الورقه وفيها غير العظمه هذيك، c'est tout. قعدت نشوف انا هذا واش كاين، ومن بعد كي قاعده نتبع في les recettes نشوف فيهم نلقاهم effectivement البوراك تاع التوانسه يعملوه، c'est vrai exceptionnel. اه exactement، ما كانش زيه خلاص. لقيت بلي يعملوه بالعظام ويحطوا فيه ال thon. انا ما نحبش ال thon، ما نكذبش عليكم، mais تقدروا تحطوا ال thon في البوراك تاعكم. هذه ما c'est pas parce que انا ما نحبوش que نتوما ما تحطوش. وسمعت، bon الله يرحمه، اللي inventa، انا نسميه اللي inventa البوراك العنابيه، parce que ملي عندي قداه واحد اكثر من 30 سنه انا ما نعرفوش directement، دارنا يعرفوه مليح. هو كان يسكن تحتنا. هذا بوراك عنابي، اول واحد اللي حل في عنابه ويدير البوراك. مات كي غير، الله يرحمه والله يوسع عليه ان شاء الله. ما نعرفوش بيا وش الحال. مره انا في دارنا وهو قرا الطوموبيل تاعو، ولدي كان صغير خلاص. ياك تقولوا البريك ولا البوراك؟ Non non non، شوفي، احنا العنابه رانا نعيطوا له البوراك، فهمتي اسمها؟ نعيطوا له البوراك، ومن بعد ولاو حاد يعيطوا له البريك، ولاو يعيطوا له البريك. انا ما عباليش منين جابوها البريك هذيا، mais هو راهو اسمه بوراك. العنابه يعيطوا له بوراك، voilà. البريك هذه اختراع جديد. كاين اللي يديروه بالمخ aussi، oui. Alors تفنوا فيه، mais la recette de base هي البطاطا، البصل، المعدنوس، الفرماج والزيتون، ومن بعد حاجه اخرى تحبوا تحطوا واش حبيتوا. كيما قالت لي دركا كامي، قالت لي يحطوا فيه المخ aussi. Exactement, moi aussi j'aime pas le thon، ça donne soif. Oui، هو الحوت en général يعطش يعطش، d'ailleurs il est déconseillé في رمضان، surtout في الصيف. الله يرحمه ان شاء الله. Oui، الله يرحمه ويوسع عليه، كان انسان طيب خلاص. راه نعاود لكم، كنت انا في البالكون مع ماما ربي يرحمها، قاعدين نشربوا في قهوه، حتى هو قال لتحت، ما نعرفوش انا جيراننا d'ailleurs، نعرف كعبات برك منهم، جيران دارنا، يعني دار mes parents. Alors ولدي كي شافو ناض يعيط papa papa papa، tellement يشبه ال papa à l'époque، يشبه له، ناض يعيط papa papa. هذه قعدت فيا لدرك. ولدي كان صغير خلاف، peut-être في عمره عامين ولا صغير خلاف، ولا même pas عامين، même pas. فريال فوفا، بالصحة والهنا حبيبتي، منورة. الله يبارك يبارك في عمركم كل ان شاء الله، و merci beaucoup، ربي يعيشكم على les commentaires نتاعكم. راح ندير juste ربعة فرماجات، ها هما، قصيت الزيتون والفرماجات هادوما. انا ما نحبش. الفرماج نشفى بكري في دارنا، كانت ماما الله يرحمها، il faut pas تخلط البوراك. كي ديروا بالترتيب. هذا يحبوا بالبصل وبلا معدنوس، هذا يحبوا بالمعدنوس وبلا بصل، الاخر بلا فرماج، الاخر ni معدنوس ni fromage. الحاصولي كي تعملوا راهي تعملوا بالترتيب. كل واحد فينا كيفاش يحبوا. انا تاني كنت بكري، pardon، ما نحبوش بالبصل والمعدنوس، بصح درك ما نكثرش فيه البصل والمعدنوس، ما نحبش ناكلو. Voilà، هذه هي. وكما قلت لكم البوراك العنابي راهو exceptionnel. واول واحد عرفته il y a 30، اكثر من 30 سنه، واحد 32 ans peut-être، هو الله يرحمه، ما نعرفش اسمه، يسمحوا لي ماليه، ما باليش مازالوا يسكنوا في السوناتيبا تحت دارنا ولا je sais pas، franchement ما على باليش. انا جيراننا تاع العنابه تاع البوني، نعرف غير اللي كي سكننا لقيناهم برك، et encore مانيش ما نهضرش، je sais pas درك منين قاعدة تجيني الهضره، tellement مشني هضره ياسر. Alors نديري في درك البطاطا، c'est bon، راني جايه. المهم والله كي سمعت به مات غاضني غاضني غاضني، pourtant ماني مخالطة لا مرت ولا حتى واحد، ماني مخالطة منهم خلاص، mais غاضني غاضني vraiment. Voilà، دركا راح نمعس شوية البطاطا. Oups، هاي البطاطا بعد ما تشرشمت رايحة نمعسها. J'espère ما نسيت حتى حاجة في البوراكه. Voilà، معسوها bien comme il faut. كي ديروا في الورق ما تحطوش ياسر، حطوا شوية خلاص، ما تحطوش. كاين اللي يحطوا يكثروا البطاطا، انا ما يعجبنيش البوراك يعود فيه البطاطا ياسر. Voilà، وكاين اللي يخلطوا كلش مع بعضها، كاين اللي يخلطوا كلش مع بعضها. البوراك العنابي normalement ما يتخلطش، mais كاين اللي يديروا. انا ساعات كي ندير الكعب، كي ندير البوراكات اللي تفضل لي ندير les cigares ونخلطهم مع بعضهم، نخلط les ingrédients كل ونديرهم. امالي بالله. Alors désolée، البوراك مروبه يزيد يولي عسل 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 وتكمل البنه. Ah oui، استناو، je sais pas ce qui se passe. Voilà، مروبه نموت عليها كي تسيح مع يدي. احلام سرية، عندي ياسر ما شفتكش، عندي ياسر ما علقتيليش. Oui، الميزة تاعو c'est البوراكه العظمة ما لازمش تكون طيبة ياسر، لازم تجي مروبه مروبه. هذا هو اللي يميز البوراك تاعنا في عنابه. اللي عيطوا بريك c'est je sais pas جوية اخرى هذه باش نجاوب اسمها انا، اسمها عنابه. عنابه راه ما يقولولوش البريك، انا عيطوا له البوراك. Alors نزيد نجيب صحن واحد اخر وصحن اخر. Voilà، هذا نحط فيه المعدنوس والبصل. باش نوسع شوية هنا، خلطت الدنيا كاملة. Voilà، نهز هادي، نسيت ما جبتش المقله، دوك نزيد ندير عليكم الحس. Alors نحطهم هنا. Hop، j'aurais dû نجبدها من قبل. Désolée، désolée، صبي لي شوية زيت في المقله. ننظف شوية منها. Alors نحل هادي درك، نجبد منها ورقه. زيدي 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 زيدي. Oh là là، تقول ياسر، معليش هاي. Bah tu le prends. معليش معليش. تحبي نقص؟ Non non non، ما كنا نجبدها كاملة comme ça حاكم فيها كيما حبيت. شوفوا الحاجة اللي بنت تكتب هذه، شريتو لبنتي زعما سخفه على البوراك، شريتهم لها عندهم قداه اليوم، ملي تجي ننسى باش نمدهم لها بالورق. واليوم تاع اللي حصلت انا ما عنديش الخبز، قلت خليني نطيب بهم. هما شوفوا كاين قد هكا وكاين اكبر منهم، فهمتوا؟ اللي يسكنوا هنا لازم هو يسبح يساونا نسلت فيا. Oui احلام سيليا، راك ديما منورة ما شاء الله، يعيشك يا يما، ربي يهنيك ان شاء الله، ربي يفرحك، ربي يفرحك وربي يفرحكم الكل على les commentaires اللي تحطوا لي فيهم هذوما. صدقوني قداه مرة نقول نحبس كيما اليوم، والله ماني d'humeur باش نعمل live، ولا مانيش d'humeur خلاص خلاص خلاص، و malgré ça رايحة ندير. Voilà نحلهم ورقات vraiment ملاحة. اللي يسكنوا هنا اشريوهم، تلقاوهم عند بكري، نلقاوهم غير عند les Chinois، عند الشناوه برك، بصح درك كاينين حتى عند هذوما. شريتهم من عند المغاربة اللي بحدايا لهنا، شريتهم من عندهم وما همش غاليين، ما همش غاليين. وكي تشريوهم bon فيهم كيما هادي 40 وسومت سومت الاخرين اللي فيهم الله اعلم 10 برك je crois فيهم الاخرين. Voilà راح نورقهم، هما شوية جامدين، نحلهم شوي، ندي واش نسحق والباقي نرجعو في ال sachet تاعو، نرجعو في ال sachet تاعو ونرجعو لل congélateur. Alors نشعل الغاز. Voilà شوفوا راح نديرهم صغار parce que الورقات اللي شفتهم صغار. ها alors je sais pas، ان شاء الله تشوف تكونوا برك قاعدين تشوفوا فيا نتاع من بعد شوي. Donc اول حاجة نبدا بها c'est نحط البطاطا. بطاطا نعاود لكم ما تكتروش، شوية خلاص، لحسة هاك شوية خلاص. مانيش راح ندير كعبه كبيرة انا. هديه نتاع تعرفوني كلمة راجلي ما نحبش ننطقها، راني نطقتها. Alors ما نحبش، لا غالب ما تلومونيش، ما نحطش فيها تاع باب ولادي نهضر كيما تاع بكري خلاص. هذه تاع باب ولادي، تاع تاج راسي، سميوه كيما حبيتو، بس الكلمة هذيك راني ما نحبهاش، لا غالب عليا. سؤال مرا روحي كولي، وش بك عندك ياسر ما بنتيناش. Alors كنت حبسي نجيك للدار نتعارك معاك. وعليها بنتي تعاركي معايا؟ والله هذه حشيشه طالبه عيشه. انا الوراق اللي خدمتيه ولا مشري؟ Non non non، هذا مشري، هذا الوراق هذو ما شريتهم، قلت لكم ما كنتش راح ندير البوراك خلاص، ما كانش في الحساب خلاص. كنت حب شوفي اروحي تعاركي معايا، بصح راني نخليك تهضري وانا نسكت. مانيش d'humeur باش نتعارك، تعبانة تعبانة باش نتعارك. Voilà هذه النسيمه مراجي، نسيمة مراجي. سهان مراو من فضلك يا مدام، لكن فحله رواحي تتعشي معنا. هنا مرداسي، merci beaucoup هنا، bonjour bonsoir، واش راكي؟ Alors bravo madame, ce live dans notre groupe s'il vous plaît. Bon, je vais le faire, je vais le faire. وشنو هو je sais pas. Bon, je vais le... Normalement même. Mais je vais le faire. Ok, je vais le faire. C'était pas prévu نحطو، انا قلت نحطو juste في اليوتيوب، mais معليش. مينو مينو، والله كيما انا الكلمة هذه نكرهها، والله ما على باليش ولا ما نحبش نقولها، تظهر لي je sais pas، مع احترامي للازواج كلها وعلى راسهم اللي عندي انا. الله، حتى انا هذه الكلمة احلام ساميه، شفتوا كلكم تكرهوها بس تقولوا فيها، غير انا اللي عندي courage ما نقولهاش. Alors المقله قاعدة تسخن. شوفوا كل واحد الترتيب، رتبوا كيما تحبوا نتوما، رتبوا كيما حبيتوا نتوما. رايحة نبدا انا بالبصل. شوفوا معايا، نحط البصل، هو يحب البصل ياسر donc نكثر له. Voilà، هذه هي تاعو. نزيد نحط له المعدنوس، المعدنوس aussi يحب ياسر. Voilà ال fromage، fromage تحبوا portion، حنا pardon لهنا ما كانش هذاك اللي كيما عندنا في البلاد، donc راح ندير هذا برك. C'est coutume bonne ancienne. Ah oui، عندنا حضارة كبيرة كبيرة في عنابه، عندنا vraiment même le patrimoine culinaire نتاعنا حنا اللي très très riche، حنا اللي مش نعطينو قيمة. Alors, même si c'est sur YouTube, ça serait parfait. D'accord, ok. On la verra sur YouTube, إن شاء الله. وتشوفوا شعري كيفاش مشى، شفتوا كلش. Voilà. اضحكوا شوية. Bon، نزيد نحط له شوية نتاع زيتون. قلت لكم الترتيب تاع les ingrédients رتبوا كيما حبيتوا. المهم البطاطا ديما هي الاولى، ديما البطاطا الاولى. دركا نحط اللحم، قلت لكم انا ما ملحتوش بس نتوما ملحوه. اللحم هو aussi ما يحبش ياسر، donc رايح نحط شوية برك. وكاين اللي يزيدوا يشخشخوها، يكثروا اللحم، يكثروا الفرماج، يكثروا. احنا ماناش من الناس اللي يحبوا ياسر، donc نزيد نحط الفلفل الكحل. ولا لا نسيت اهم حاجة، اهم حاجة العظمة. لا العظمة نعملوا لها شوية حفره لهنا، وعلى الحفرة باش ما تسيلناش، باش الاصفر يقعد في النص. Voilà فوق العظمة نحط الفلفل الكحل. Bon كيما تعرفوا ما نحطش الملح، هذه البوركه بالذات ما نحطش فيها الملح. Voilà هما صغار، donc كي تشريو نتوما لكان راح ديروهم من البوراكات هذوك كيما هادوما. نقول لكم حاجة، اشريو الكبار، هادوما صغار. اني راح نزود واحدة اخرى باش نقدر نقفلها، ما نعرف قاعدين تشوفوا كيفاش نقفل فيها ولا لا. Voilà هكا كيما محسوب كيما كي نديروا المحجوبه. وشنو هو هادية؟ ماهيش pâte، هادية ورق. Voilà alors درك كيفاش نعمل؟ ها هي، ونحطها في المقله. Voilà حلت لي شوية، انا عاود واحدة اخرى. Même شوفوا، même ندير زوز ورقات من هذا، même ندير زوز ورقات راح تجيني رهيفه خلا وما يشربش الزيت خلاص. هذا الورق هذوما ما يشربوش الزيت خلاص، كيما نتاع الدار exactement، كيما نتاع الدار. Je suis tout à fait d'accord avec toi. Alors, nous sommes très honorés de vous avoir parmi nous. Très bonne continuation. Merci beaucoup. والله l'honneur est pour moi. ها انا كي دخلت le groupe هذا نتاع اللي حكمته هنا مرداسي، je vous conseille تدخلوا فيه. Je vous le conseille. C'est un groupe اللي يهضر على التقاليد نتاعنا و tout ce qui concerne مدينة عنابة. Tout ce qui concerne اللبسه، الماكله، تقاليدنا في العراس، في اللبسه تاعنا تاع بكري. انا نتبع فيهم vraiment يعطيها الصحة اللي حلت le groupe هذا، يعطيها الصحة. ونقول لكم ادخلوا فيه، درك نكتبه لكم وادخلوا فيه. انت مليحة بكل. Merci beaucoup. Tu es belle au naturel, y a pas mieux. Oui mais quand même كيما هاك aussi. Alors. كل حالاتك ميرسي. احلام سيليا juste à me montrer la marque de feuilles. لكان راكي لهنا استناوي خباتهم ليديا. الا راكي في فرنسا ها هي la marque, c'est la marque Spring Home. ها هي تلقاوهم عند les Chinois ولا تلقاوهم aussi عادوا يجيبوهم حتى الحوانت نتاع العرب هنا عادوا يبيعوهم aussi. في الاول كانوا غير les Chinois اللي يبيعوهم، كنت نشقى لل marché انا باش نشريهم، mais دوك ولاو حتى الحوانت تاع العرب يبيعوهم لهنا. Juste à me montrer la marque des feuilles. C'est bon, je te l'ai montré, j'espère راكي شفتيهم. Voilà ها هما نعاودهم لك. Voilà ما تشريش الصغار، اشري الكبار. Alors d'ailleurs الكبار تلقاو فيهم 20 je crois ولا 30، المهم ما فيهمش 40. الكبار هي déjà ريحه البوراك بدات تخرج. منين شريتيهم الوراق يا سوهان؟ يا سوهان راني قاعدة نقول لك راني شريتهم. كاين تاع وزام شناوه، هادوك تاع وزام يبيعوهم، ولا عاد يجيبهم هذا اللي بحدايا كون نخرج نشريهم لك ونخبيهم وروحي اديهم. Alors, je suis en France. D'accord. Ok. Donc, normalement, تلقاهم parce que عادوا يجيبوا فيهم لهنايا أحلام سيليا. Merci beaucoup, merci à toi aussi. كاين في les halles d'Agadir aussi à Lille. Alors les halles d'Agadir اللي هما في واش اسمها في Lille Sud لهنا، اللي يسكنوا في Lille Sud راهم عادوا يجيبوهم aussi في les halles d'Agadir. Mais يا في ال début كانوا غير عند الحوانت نتاع les Chinois، درك تلقاوهم partout. ناقص شوي في الزيت، درك تلقاوهم partout. Bon هادي aussi ما نحطش فيها الملح، نحط البصل. الحار aussi ما نحطش. Alors نحط البصل، نحط المعدنوس. قصدت شنو؟ Tu veux que je t'aide؟ Je sais pas. عسي لي البوراك اللي يتحرق. هذا نحط الفرماج. تعيشي حنونه ربي يحفظك. ما عندي حتى مزية ماما نحيك سختك. السلام واش راكي؟ الله يبارك فيك ويعطيك العافية. شباني ميمو. الحمد لله الحمد لله شباني الحمد لله. Merci beaucoup. نتوما ça va ان شاء الله؟ نقلبها انا. جربي شوفي ما عباليش دوك نقلبها. Alors نحط الزيتون، راح نحطو كامل فيه. Bon كاين الزيتون عندي هذا aussi الاخضر متفتف، mais مانيش رايحة نحطو انا، راح نحط غير في الكعبات نتاع هو برك. Voilà نحط اللحم la viande hachée اللي تقدروا تعوضوها بالكريفات، تعوضوها بالدجاج. كي نقول الدجاج c'est l'escalope. حاجة راح نعمل شوية انا غالب في الدم تاع مصلح في الدم. كاين اللي الصدر تاع الدجاج en général يعيطوا له l'escalope. Non هذاك c'est le blanc de poulet. وقتاش نعيطوا له اسكالوب؟ كي يعود مقصوص en tranches fines، كي يعود مقصوص en tranches très très fines تما نعيطوا له escalope de dinde، escalope de poulet. كي يعود تاع البقري ستيك كيما هكا. Donc ما تخلطوش ما بين blanc de poulet وما بين اسكالوب، ما تخلطوش بيناتهم. هذه juste باش نعلمها لكم فقط. Alors la mienne pas de viande s'il te plaît et beaucoup de persil et oignon merci. هرواحي كان فحله هرواحي كولي هرواحي ما نحطلكش فيها. نحاها Oui نحاها. Alors حطيت العظمة، نحط الفلفل الكحل ونقفل. راح نجرب نقفلها كيما هكا. Oui كي قفلتها كيما هكا c'est J'ai besoin d'une assiette. Vas-y. Je peux pas passer. استني نحط الكعبة هذه برك باش ما تتحلش. Voilà استني دقيقة. راح نقول لك واش بيكم وراك مش نخليهم. الشري بس ما كنتش راح ندير البوراك. الكعبة الاولى طابت، راح ندير. هي راح ندير la troisième، نزيد نحط البطاطا. ارواحي يا سوهان، ارواحي كلي معنا شويه. Je vais passer après, OK. بصح شوفي، كانت توخر يا احلام راني نرقد انا، راني ما نسهرش. شوفوا، انا يا نسهر لساعتين تاع الصباح يا نرقد على 10. Voilà، واليوم باين فيا راح نرقد بكري، je l'espère, je l'espère. Donc بنات اللي قاعدين تتفرجوا فيا، je vous conseille تتفرجوا في تدخلوا في la page نتاع مرداسي، تاع هنا مرداسي. Elle est très très bien، تهضر على tout ce qui concerne الحضاره والثقافه ولا تاع كلش تاع عنابه. Vraiment لازم le groupe هذا ماذا بيا يكبر يكبر le groupe هذا، parce que احنا في عنابه مش عارفين نوصلوا حوايجنا البرا. Donc شوفوا، حطيت البطاطا، حطيت عليها شويه نتاع هريسه. هذه la marque كيما قلت لكم مليحه مليحه بنينه. وشنو هو؟ جاتني مالحه فوق اللازم، مالحه trop trop trop. واش نزيد؟ نحط البصل، نحط البصل، نحط المعدنوس، اللحم ما نكترش، ما نحبش ياسر اللحم انا. ال fromage، bon، نحط درك نحط شويه زيتون، mais ال fromage ما نحطش. ليديا قلتي لي نعاونك كي رحتي، نقلبها ساعه ونرجع لكم. Alors والله سخفتيني، حكمني واش حكمني. ها روحي، واش حكمك هذا؟ ما حبش يجيبك. روحي، يعطيك الصحة مدام. شوفوا سرور، المهم الاسم راهو يفضل سرور، donc يا سرور على الاخر. Merci beaucoup، ربي يعيشك. هيا ديروه، ما كانش مثل منه البوراك. والله بكري كنا نديروه حتى بلا لحم، ما فيه حتى شيء، ما فيه لا لحم لا حتى شيء. Alors تاعي انا نحط فيها شويه نتاع ملح، الفلفل كحل، الفرماج راني ما نحطش. Voilà، بس هي البوراكه راهي كيما الاولى، زيدوها غير كيما اللي عملتها الاولى، زيدوها غير الهريسه، c'est tout. Voilà، شوفوا درك واش رايحه ندير. رايحه نحكم شويه بطاطا، شويه نتاع بطاطا، نحط معاها عليها شويه نتاع بصل ومعدنوس، نحط عليها شويه نتاع اللحم. درك رايحه نخلطهم، راح ندير des cigares مخلطين، ونحط عليها الفرماج، عليها ال fromage. Alors هنا كاين اللي يحط العظام، كاين اللي ما يحطش العظام، كيما حبيتو نتوما. بنتي ما تحبش البوراك، donc درت غير لينا حنا انا وباباها، c'est tout. وحده قالت لي كي تقولي باباها ما تسميهش، لا غير يسمح لي. Alors ارواحي، والله مرحبا بك، في حالي برك وروحي احلام. الله والله سخفتيني انا، غدوه ان شاء الله نديرو. Oui، وكي ديريه بصحتك، تاكليه بالصحه والهنا ان شاء الله. اي مسلمة عليك ماما بنت كريمه بوتابيا. اوه كريمه prof تاع بن يدي، شوفي بوسيها لي، بوسيها لي وقولها راني توحشتك ياسر ياسر ياسر. Donc انت كي بنت كريمه بوتابيا، oh là là والله c'est un plaisir، franchement c'est un plaisir. شيباني هايل، الناس كل تحبوه. Oui، partout يحبوه، partout يحبوه. كريمه بوتابيا، شوفوا le monde est petit، vraiment le monde est petit. نحط شويه، ما باليش حطيت الفلفل كحل ولا لا، معليش نزيد. ما نحطش الملح parce que هما لي هو، donc ما نحطش. Voilà. الله تكون عجبكم وفهمتوني واش نقصد. De toute façon ما تفهموش la recette هذيا، راح تلقاوني عملتو في la chaîne، راكم تلقاو la recette في la chaîne YouTube Saveurs عنابيه. في الساعة نمسح برك، عملتو déjà بوراك عنابي و bien expliqué، عملتو في البداية خلاص كيما حليت la chaîne، parmi les premières recettes اللي عملتهم. Voilà. Alors دوك نحكم ديما الورقة هادي، شوفوا مع كي تجبدوه من ال sachet ما تخليوهش لبرا ياسر، خاطر في الساعة يشيح، ماهوش كي pardon ماهوش كيما تاعنا. Donc رايحة نحط شوية هاك نلويه، نطبقو عجنب هكا. J'espère يا ربي برك تكونوا قاعدين تشوفوا مليح. وندور كيما les nems، ان شاء الله ندير لكم les nems. ليديا روحي في ساعة. Peux venir à Lydia. T'avais raison, راحوا لي les commentaires. Tu appuies sur le... C'est bon, je l'ai fait. Moi. Il est fini, non? À la fin, ma quelle loi. Je vous dis. Regarde. Lion. La belle. C'est comme ça. Ah bah ouais, tu les avais désactivés. Ah d'accord. Alors... Le monde est petit. C'est vrai, le monde est petit. Eh ben, كريمة كانت تقرا عندها بنتي justement. قرات عندها بنتي. أيوة. Le monde est petit. المهم سلمي لي عليها كريمة سوا سوا سوا. سلمي لي عليها bien comme il faut. Voilà هذه هي، ان شاء الله تكونوا عجبكم le live هذا. انا مانيش فرحانة به le live هذا parce que d'ailleurs درك كي حالة فمي كي تباع انا ربي يهديني. نخليكم روحوا كملوا طيبوا عشاكم، وان شاء الله نتلاقى معكم في live واحد اخر يكون خير من هذا ان شاء الله. استناوني نهارين هذوما برك، ونعود نقول لكم à l'avance، نخبركم à l'avance comme ça توجدوا رواحكم وتشوفوه مليح. Alors احلام ساليه de rien ma belle, c'est un plaisir، ونقول لكم اتبقاو على خير. ومن بعد درك نحط لكم la vidéo كاملة ومعها البوراك اللي طيبناه et tout. Voilà نقول لكم في الامان وليلة سعيدة ان شاء الله.